مرحبا بكم في الفيتنام. واش الفيتنام ارخص الدول العالم اللي كاينين في اسيا هنايا او لا لا؟ اجي تشوفوا معايا شنو خديت. الموتور هو هذا كما كتشوفوا هوندا، ودرت ليه ال plein ديالو ب 60 درهم. هو هذا ماكينة كبيرة، الكرا ديالو 30 درهم وال plein 60 درهم. وهذا متجر، وهذا هو البحر. الدنيا نقية اول حاجة كتبان ليا وزوينه. شوفوا انتم البنايات عندهم كي دايرين هنا، داك الشيء واعر تبارك الله. والبحر هو هذا. هاد الصباح هذا فقت ديك 9 بحال هكاك، مشيت direct للبحر، بان لي الموجه كاينه زوينة وانا نمشي. خديت ال surfboard ديالي ب 50 درهم، رخيصة. سيرفيت داكشي يا سلام، الجو كان واعر. الانطباع ديالي الاول على الفيتنام صراحة زوينة وعجباتني، وكتبان ليا ديال المعيشة ما فيهاش بزاف زعما الزحام وداكشي. اول مرة في الفيتنام صراحة راه عجباتني. ها انتم شوفوا داكشي يا سلام. وكما العادة غادي يكتشفوا معايا الفيتنام الصغيرة ديالها والكبيرة، واش رخيصة واش غالية، شنو هما الحوايج الزوينين فيها، شنو هما الحوايج الخايبين. غير بقاو متبعين ستوريات وتبعوا الفيديوهات الريزات اللي كنحط، واللي ما دايرش follow يتفولو عندي في الانستغرام ولا في الفيسبوك. غادي تشوفوا معايا كلشي ان شاء الله في الفيتنام، حتى اللي بغى يجي ليها يجي ليها. الرملة بيضاء وزوينه، البحر كما كتشوفوا بحال هكا. بان ليا واحد التمثال لهيه داير بحال ديال البرازيل.